وتحرم الصلاة عليه. قال تحرم وانتبهوا. طيب الصلاة باطلة؟ أيوة أيوة في كل جهة، لأنه من اللباس المحرم. ويجوز افتراشه للنساء. ويجوز تعليق الحرير بأن يكون ساترا، حيث لا يستند إليها رجل. المشاكل ناكل على الرجال نعم، يعني لا يتكأ عليها. قصود بالاستناد ولا مش معناه وقف، لا، استناد والاتكاء عليها. يعني إذا فعلت المرأة هذه الستائر على شباك أو أي شيء بحيث أن الرجل لا يتكأ عليه لا بأس، أما إذا اتكأ عليه الرجل فإنه لا يجوز له. لماذا؟ لأنه في حرام منهي عنه. ويقتصر في الستائر على قدر الحاجة. ستائر بصفة عامة. نعم بصفة عامة هنا حتى ولو لم يكن حريرا. ويختصر. نعم يقتصر في الستائر على قدر الحاجة، لأن ستر الجدران منهي عنه. السبب ففي الصحيح من حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لم يأمرنا أن نكسو الحجارة والطين. هذا هو الحديث أخذ منه العلماء لا يجوز ستر الحيطان، هذا لا يجوز. لكن عند الإمام النووي حمل هذا المنع على الكراهة التنزيهية. يكاد يكون هو وحده. النووي هو المنع ذلك فقط، حمل النهي هنا على ماذا؟ على الكراهة فقط، ليس على الحرمان. أما جمهور العلماء على الحرمان. إذا الستائر توضع كلها على الشباك بقدره، واضح؟ أما أن يتعدى فلا يجوز. من باب التدبير. الستائر نعم. لأنها مقتصرة على الأقمشة. أي معه عام أو عام. عام. لأنه لو هناك استعمال كثير جدا معناها ما يسمى لم يأمرنا يعني نوع من يعوز حتى الدهن، يعرض الدهن ويمكن غسله. وفيه أشكال وألوان. كله ما دام مسافر هذا منهي عنه. يلصق هذا هذا حكم عادي. هذا يعني هو يعرض. لا بأس، لأن العلة معناها انتفت، لأن العلة هنا انتفت. واضح؟ لأنه الآن بدل شيء وضع شيء آخر. نعم فقط. أما كونه هو الحائط مدهون لا بأس ويأتي بستائر عليه، هذا هو المنهي عنه. هو لو خاطر الستائر برشا الناس يستعملوا الستائر لدوات يستعملوهم ستائر هكا على البيوت واشكال وغاليين برشا. أو دكتور بعد إذنك اليوم يتشاكلوا قدامي اثنين. نعم. على واحدة تقولها نحن لغتنا العربية أمام قاعد نسمع يعني، واحد تقول لهم اللغة العربية متاعت الردود، والأخرى تقولها لا الستائر هي اللغة العربية متاعتك ومش فاهمين وين منهم اللغة العربية. أيوة دكتور. نعم. إسبال الإزار للرجل. نعم تفضل. بتاع السيدة عائشة لما دخل صلى الله عليه وسلم أراد أن يصلي، وهذاك هو. قال يعني على الكبر ليس المرء يحب أن يرى ثوبه يعني جميلا.
الذي يعرفه النبي لما جاء يصلي وجد على المخدة كأنه فيه تصويرة حيوان، فراح النبي صلى الله عليه وسلم أرجعه خلفه. هذا كان معلوم عن سيدة عائشة. طيب، إذا إسبال الإزار للرجل. نعم، إسبال هو إطلاقه طويل. اتفق العلماء على أن جر الإزار للرجل على وجه الخيلاء حرام، لما ثبت في الصحيح من حديث أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خلاص، ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة: ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. ولهم عذاب أليم. أنا قلت ولهم أكا ولهم. أنا قلت ولهم. طيب، النظم القرآن. نعم. قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرار. قال أبو ذر: خابوا وخسروا. من هم يا رسول الله؟ قال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. بالحلف الكاذب. خرجه مسلم. العلماء هنا أخذوا من الحديث على أن جر أو إسبال الثوب لأجل ماذا؟ الرياء والكبر والخيلاء. هذا اتفق، ما فيش فيه خلاف بين العلماء على أنه حرام لا يجوز. طيب، وقال صلى الله عليه وسلم: إزار المسلم إلى نصف الساق، ولا حرج أو لا جناح فيما بينه وبين الكعبين. إذا كانت الشهرة التقصير. أنا جيد. مش كتبته؟ بينه وبين الكعبين. ما كان أسفل من الكعبين فهو في النار. هذا كله حديث. أي نعم. ما كان أسفل من الكعبين فهو في النار. من جر إزاره بطرا لم ينظر الله إليه. لم ينظر الله إليه. بطرا
جر إزاره نعم بطرا لم ينظر الله إليه. أخرجه أبو داود. يفهم من هذا الحديث خاصة من آخر جملة من جر إزاره الخيلاء لم ينظر له إليه. نعم. هذا يسر الرياء لا بتحديد هنا يعملون يقول ما يكونش الكعبة. أي نعم. الإزار يقصد بالإزار هو كل ما يلبس اللباس وإلا مطلقا حتى اللباس بتاعنا العادي الآن مطلقا السروال حد الكعبة حد الكعب. ثم يقول من جر إزاره بطرا، يعني الخوف منه هناك قصد من الحديث أن لا يجر المسلم أن نبتعد على جر الثوب الذي يعتبر هو في غالب الأحيان نوع من القبة والكبر والرياء وغيره. نعم هذا هو المقصود، لكنهم خافوا من قوله ما تحت الكعبين فهو في النار، خافوا من هذا. وماذا خاف منه العلماء؟ حتى من ترك ما تحت الكعبين ولو لم يكن بطرا ورياء قالوا محمولا على الكراهة. خافوا منه لأنه كان ما تحت الكعبين كأنه هو دقيق النص هنا. في الوقت الحالي مثلا لبسنا العادي مش حط السروال فوق الكعب على الكعب، الكعب ينجم ولا ما يجيش؟ نلبس هو حكم هو ينجم ويقول سمير عبد الرحمن كثير برشا هم اللي يقصدوا الحكم تاع التقصير. الدكتور هو مقسم. طيب هنشوفوا الحد يشوفوا شوف العلماء وش يقولوا فيه. فقد بين صلى الله عليه وسلم الحد فالحسن إلى أنصاف الساقين، وهذا لا يتأتى خاصة في واقعنا الآن. إلى أنصاف الساقين أي النصف. أي نعم الحسن أفضلهم يعني أفضل شيء إلى يعني هو في الحقيقة يعني لو حبينا بالرجال واللباس هذا أقرب لباس إلى هذا هي الجبة التونسية. أقرب لباس إلى هذا الجبة التونسية. كان أحد العلماء في مصر مرة قالوا والله لباسنا نحن أقرب الكسب، لأن الجبة الأصل في اللباس التونسي تجدها إلى نصف الساق، خاصة جواتنا قدام تجده معناها خلى حس الكلاس باين كامل الساق بتاعه باين. نعم. وكذلك السروال العربي تجده إلى نصف الساق أو حتى الجواري يعني يجعلونه إلى ما نصف الساق. فقالوا أن أقرب اللباس إلى ماذا؟ إلى السنة هو لباس الجبة لأنه واصل إلى ذلك، ثم أنه كونه مساترا فضفاض يعني جماعة الصفات فيه موجودة فيه. نعم. وقالوا كذلك السفساري هو أفضل لباس الستر للمرأة، لأن قالوا المقصود باللباس المرأة هو أن يكون فضفاضا ولا يلتفت إليه. فقالوا هذا اللباس الآن لو لبسته المرأة قالوا لا يلتفت إليه بل يظن فيها أنها امرأة كبيرة، وهذا هو منتخى الشارع يعني. فإذا قال أحد العلماء ما كانش يقول لي اسمه تونسي لأنه يغضب علي. كان تغضب اللي هو فقد بين الحد فالحسن إلى أنصاف الساقين والجائز إلى الكعبين. والجائز إلى الكعبين. لأنك كنت تشوفنا ساق الحديث أول ما بدأ النبي صلى الله عليه وسلم قال إزار المسلم إلى نصف الساق. هذا ما أفضل. هذا المطلوب. هذا المطلوب. بعد قال ولا حرج دل على الجواز. دل على الجواز. معناها هذا أقل من الكعبين. بتاع الكعبين هنشوف شو قال القاضي عياض وتقييد الجر بالخيلاء وتقييد الجر بالخيلاء. نعم أن الحديث قيد الجر بماذا؟ يدل على أن جره لغيرها لا يضر. هذا كلام عياض. قاضي عياض ايش؟ وما أدرك أن جره نعم لغير
نعم. قال القاضي عياض وتقييد الجر بالخيلاء يدل على أن جره لغيرها لا يضر. أي نعم، نظر إلى هذا قاضي عياض هو من أئمة المغاربة والمحدثين اللي هو سامحني اللي هو جمع بين يعني نحن الآن في الفقه المالكي بالذات يعني عندنا ابن عبد البر محدث وفقيه، وعندنا القاضي عياض، وعندنا القرطبي، وعندنا ابن العربي، هذا من فقهاء أئمة المالكية أهل الحديث. إذا أردنا أن نأخذ من أهل الحديث في الفقه المالكي من محدثي المالكية أول واحد مقدمه القاضي عياض. ليش؟ لأنه هو فقيه مع حديث، ولما يتكلم في الفقه يتكلم بأصول مالك، بخلاف الآخرين ممكن يجتهد، ممكن يخرج على المذهب نفسه. فالقاضي عياض لما شرح مسلم، هو كلام هنا في شرح على مسلم، تكلم علل الحديث بأنه المقصود به الخيلاء، إذا كان الخيلاء فهو هذا هو الحرام. حتى أنا بعد دكتور كان الدكتور درسني هو الدكتور عصام الصاري من ليبيا، كان أستاذ في الفقه المقارن في الأزهر، قال سبحان الله، قال وكثير من الناس ينظر إلى إسبال الإزار قال الناس كثير من الناس الآن راحوا يقصوا الثياب متاعهم إلى نصف الساقين، قال أدى بهم إلى الرياء أكثر من الحكمة، لأنه يفعل ذلك حتى يبينوا أنه فعل السنة، قال أظهر الخيلاء رغم أنفه. نعم، قال هو بعض الناس وصل إليهم الأمر إلى هذا، ورا يقص ولا يقصر باش يبين نفسه أمام الناس. كيف كثير من الناس مرات يوقف يصلي ركعتين والله لا يفعلهم في بيته، يجي أمام بيت خروج الإمام ولا في الصف الأول يبدأ يصلي بطريقة لا تصدق، زعما ذاك هو أنت في قصدك لله سبحانه وتعالى، حتى والله لو كنت أنت بقصدك ما فعلت ذلك. لأن المفروض كل المؤمن كل ما يتورع وكل ما يخفف على نفسه من ظهور أمام الناس وبيان عبادة الناس هو أحسن له وأفضل. ولهذا قال الغزالي لا يجوز ولا بل شدد على إمام يبكي ويصلي بالناس، قال لا، إذا أردت أن تبكي ابكي لنفسك في خلوة لوحدك، ما تظهرش ذلك أمام الناس، لأنه قد يدخل عليك الرياء. والقرآن كذلك. أيوة تفضل. نحب نفهم حاجة، لو الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم يتحدث عن الإزار. الإزار معروف شنو هو؟ الثوب هذاك معناه كيف هو معروف، هو الإزار معروف حتى عند النساء مش حتى عند الرجال، لكن الجر بتاعه معناها حتى في عهدنا هذا معروف نتاع خيالات، معروفه معناها لانك تلبس حاجه طويله وتبدا تتكبر وظاهر معناها حتى في عاداتنا احنا في مش حتى في بكري معناها حتى تو معناها حتى الرجال تو كي نشوفوهم في السعوديه وكل يبداو يكبروا في الازار هذاك نتاعهم معناها معنى الخيلاء موجود معناها مفهوم على نعم. لكن كيف يبدا السروال ما عنده حتى علاقه بالمعنى هذا جمله بالكل معناها يطول ولا يقصر كيف معناتها ما عندوش مش كما الازار معناها في المعنى نتاعو ممكن يقصر ما ماش انا معلش على كل حال يا دكتور، على كل حال يا دكتور كلامك يكون قد يكون صواب، لكن نحن نحمل الكلام على الخيلاء سواء كان سر ولا لا يكون احسن لنا. ليش؟ لأنك نقول تزال العله عن سراويل الموجوده الان، قد واحد يرتدي لباس ممتاز كومبلا ما شاء الله عليه وظهر ما شاء الله على الحذاء نتاعو يحب يظهره، قد يجي الرياء، قد يجي اظهار الشيء. فنحن نعلل المقصد بالخيلاء سواء كان في هذا او لا، اهم شيء البس ما تريد اجتنب الرياء فيه. هذا هو نريد واحنا والله شيوخنا يعللون بهذا الامور هذه بالذات، يحاول يقول لك انتبه خلاها في المقصد بتاعك شنو هو الخيلاء ولا لا، لأن كل نخلوها على ظاهر الحديث من غير ما نعللها بالخيلاء يولي على جميع اللباس، ولمنهي جميع اللباس لابد أن تزيل الثوب. شيخ الجر يمكن يخرج من نطاق الخيلاء إلى نطاق العادة. يعني في ناس يستعملوه أساسا في العراس، العروسة يلبسوها لباس والعروس يعني يلبسوها لباس طويل وكذا ويبداو شادين صغار من تالي ولا يتكركر واحد والوزيرة بتاع العروسة. هذا ينجم إذا كان يصبح مع الزمن معناها يتعاود في برشا بلايص والناس يعملوا ديما إذا يا دكتور عادية يخرج على نطاق الخيلاء. احنا خلوا الأمر كما قلت لكم هو كما قال القاضي عياض، إذا قصد منه الخيلاء فذاك هو الحرام. هذا الأمر سواء كان معناها، لأنه كما قلت ممكن لباس ما يخرج بنا من عادة الخيلاء إلى سر عادة عرفية. ماذا نفعل معه؟ قل حرام بعلة ماذا؟ ماذا حرمناه لماذا؟
لأجل الخيلاء، لم يكن لأجل الخيلاء، وإنما صار عادة وسط الناس، عادة حتى ترتدي وتذهب وسط الناس لا يلتفت إليك كونك أنت متكبر أصلا. نقول حرام؟ شيخ وكي تولي الخيلاء هي العادة. والله كيفاش تقول الخيلاء هي العادة؟ هي عادة، عادي إنه باش يعني يبين نفسه أمام الناس، يعني هذيك عادة. بقى الخيلاء لم تصر عادة أبدا. العادة شنو هو أخوي رافع؟ هذاك علاش ماذا بينا في كتاب اسمه العرف والاجتهاد، الشيخ محمد بن إبراهيم معناه تكلم في هذا الكلام، أظنه موجود في هذا الكتاب، يعني اقرأ فيه. بين شنو العادة ليس فيها مقصد من مقاصد الخيلاء ولا هذه الأشياء أصلا مطلقا. العادة والعرف صار حكما، صار حكم يؤخذ به في الشريعة الإسلامية. أما العادة ما تقول لي أنت صار الخيلاء عادة وهو لابس يرتدي ذلك لأجل بيانه وإظهاره أمام الناس، خلاص الخيلاء الخيلاء عادة كيف عادة تقول احنا بالفرنسية تمييز، هذيك ولات عادة سيدي شنو؟ طيب مقصود منها خيلاء؟ في النوسيونس ولا خلاص ما تسموهاش عادة. لا يدخلون العالم. انتم فقط لا انتم فقط حرفتم ايش الاسم فسميتم مسمى مثلا ايش اذا كده ما باقي الرياء باقي نفس الحكم. الناس ما عندهاش شيء ما تسموش عاده. العاده راهي العاده انا قد درستكم في القاعده تسمى بالعاده محكمه، راهي حكم شرعي، راهي من القواعد الفقهيه الخمس المتفق عليها. ما تجيش انت تقول لي لا هذا يجوز، هذا صار حكم شرعي تعمل به. اما تخليه دوما على انه هذا الخيلاء بل لم يخالف نصه. اي طبعا وقيدناها احنا قيدنا العاده محكمه ما لم تعترض او يعترض عليها نص واضح. يصل العاده محكمه تاتي في ماذا؟ فيما ليس فيه نص. طيب يجينا الان عاده الناس ارتداءهم السروال الموجود الان عاده الناس تحت الكعبين وليس لهم مقصد منه الرياء، نقول لهم لا انت الان في النار. طيب هو مش مقصده، لكن اللباس بهذه الطريقه ماذا نفعل؟ وهذا تعرف فين؟ في اللباس الازهري. رايتم انتم اللباس الازهري تجده الجبه كامله حتى تنزل الى كلهم على فكره ابيهم كبار ائمه الدنيا، يعني كانوا يرتدون هذا اللباس. ماذا نقول لهم؟ ورأيت أنا عبد الله المصلح من علماء السلف نزلوا إلى مصر والله كان اللباس تحت الكعبين الوطن، نقول له ماذا في النار أنت؟ لا ما يجيش مش يعني في مناسبات معينة تصبح العادة أنه الإنسان كما قال الشيخ العروسة وكذا، يعني العادة أنها تكون تعمل الخيلاء في النهار. خلاص يا أخوي رافع شوف أنا أعطيك قاعدة في العراس في أي شيء دخل الرياء خلاص هو حرام. احنا مش قلنا سامحني احنا مش قلنا احنا قلنا في اللباس السوره الاولى اخويا رافع لو انك كنت تقرا معي السوره الاولى قلنا واما الصرف في اللباس بحيث يخرج عن صاحبه الى الخيلاء فهو حرام. طيب الان العروسه هذه لو صرفت مال ولبست هذا الثوب لكي تتكبر به وتظهر حرام. هذا هو